وليق نعبرها الحاج. المرة اللي فاتت قلت لكم بالماضي راه ينيك برك، طيحتوا لي كاين اللي طيحوا لي بيهم الطائفة البلماضيه هذوك اللي غلاو في بالماضي. كيف هذوك النيكم ماتكم هاي دوك انا دالتي نطيح parce que على بالي بلي كنا حنتليميناو. تسمى كنت نيك موك هذه خمجت في فمي عندها واحد 3 ايام باش نقولها لكم. وهذاك محرز كيفه قود ليموجا زبي، روح تلعب في السعوديه، قود قود روح النيكا. زويج تايلور قلت بالزنطيط تجي عندنا حنا طلق قلاويك، روح نيك امك والله نيك ta mère. كي انت كي طوقا يا الزبي فريجيدار énième يا الزبي. يا عطاي يا عطاي. ايت نوري الماتش الاول دار ماتش رعده، الماتش هذا ولا déjà انت جاي شغل مصري، normalement اسمك احمد محسن ماشي ايت نوري. زبي تخسر مع une équipe nationale اللي jamais ربحت في ال Coupe d'Afrique، première victoire تاعها في ال Coupe d'Afrique c'est contre ك الحاج. اسمع mais يلعبوا في التيف خو، عندك joueur في ولفرهامبتون، joueur فينورد، AC Milan، تبي joueur عنده Champions League. واش الحاج مادام خسرت معاهم. اسمع كان واحد الكلمة قالها برليسكوني زعك خطره كابيلو، parce que كانوا عنده جيليد فون باستن وكذا وما دارش résultat. زعك كابيلو كي سقساو les médias قالوا له علاش زعكت كابيلو، c'est un bon entraîneur. قال لهم اذا كانوا les joueurs ملاح و l'équipe ماهيش تمشي، ال problème في l'entraîneur. الحال باينة خلاص خو قود خلاص الحاج. ومحرز تاع الزبي كيفه، ومحرز تاع الزب زبي كيفه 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 الحاج زعما دوكا كيفه نصورهولو نبعثهولو privé ولا نطيحولو دوكا كاع ولا ما كيما الفار ما يهضر، بالون يشدها تروح له ما يجريش، يلعب les passes courtes غير اللي قدامه يعطيلو الى نجحت. زروق زروقي زروقي يا زروقي يا زب زب يا زروقي زروقي كيفه في نوردي زبي نشوفك ميسي تجي لعندنا طلق زكك. ايه حنايا ما كاش نيك امك متريبين عم يروحوا الزل. هاي تروح واسمها هذيك واسمها اللي نحات الحجاب واسمها راح لي اسمها هذيك هي هذيك. المهم هذيك النكا هي ثاني راحت وسمحوا لي كي قلت عليها الزله هذيك parce que ما الزله شائمت لك انتي كي رحتي déjà. علاه ما ديروش هدا كيما تاع السودان؟ ابعث رضا الفيل، ابعث هذاك اللي كان كحل عيني تاع السودان اللي قعد فيه فوق poteau 90 دقيقة وداير كارو. ما يعرفوش الجيل هذا تاع حرا. كان يخزر شو كان يخزر عن طريق يحيى يقولك ما ربحوش يقتلوني شريك يلعب مليح. دوكا هم يروحوا الزوايز، هم يروحوا الزوايز والعجايز، ما كان pression في tribune، ما كان normalement طياح هكذا طياح والله غير طياح ديرك بالطياح. خاوتي ما كاش schéma tactique، ما كاش schéma tactique يا ربك. مدخل عموره tellement قصير فيه ريحه الكرعين في وجهه، عموره تلعب له les passes longues في السماء مع البغوله تاع موريتانيا قصير فيه زوج جمات تلعب لي les passes longues تروتري تروتري. ومن بعد كيفاه تدخل بالليلي تلعب غير على بالليل جهة ميته عندك معوق نك نك. 2019 ما شفنا حتى développement tactique، لا فريق كاع فاقت لك كيفاش تلعب. يا قود سي محمد راك نكتل. شوف عندك trois grands échecs تسمى. شوف جبت Coupe d'Afrique عندك un point، عندك un point الحاج. تيليمينيت من Coupe d'Afrique premier tour اللي قبل هذه moins زدت les qualifs تاع Coupe du monde بطريقة تاع باين باللي تاع تمحمير، راك شايف touche دقيقة الاخرى aucune instruction والو، يروح ايكامبي ينيك. تزيد تيليمينا هذه ما يتليموجاش اقسم بالله العلي العظيم. غير شوف ما غنهضروش خير، راه عندي اوباش هنا parce que غنروحو استغفر الله يا ربي. بالماضي دوك زروقي لو ينيك فيك ولا تنيك فيه روحوا نيكو بعيد، ما تنيكوناش حنا ماناش حابين تنيكونا معاكم. اخطوا l'équipe nationale ونيكو بعضاكم. لا تدخل فيه، لا تدخل فيه. عامين عامين وحنا نضبحوا على les passes ratées تاعو، تدخل فيه. ما عندوش un bon rendement في l'équipe nationale. سي محمد خرج joueur تاع موريتانيا وحده اليوم اخو، joueur تاع موريتانيا ما يقدرش يخرجوه هكذاك، تحرش بينا. روح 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 روح، ارحل. سما هكذا درتو لي colon يا ولاد القحاب، ها درتو لي colon، راني boule d'angoisse. عباك psychiatre ما يفريش. تما انت عندك خطه تكتيكيه، ما لازمش نشوفوا الماتش تاع الطوغو باش حنايا ما نتحلبوش للدهاء تاعك اللي طلقته لنا دوكا في ال Coupe d'Afrique. الدهاء، الذكاء الراسخ تاعك اللي طالقوه في ال Coupe d'Afrique ما كنتش حابنا نشوفوه. ولا دوكا تروح تربح les journalistes كيما موالف تعرش les journalistes منا، comme si انت كابيلو انشيلوتي، تربح les journalistes ولا ترفد روحك وتتكل على ربي، parce que اقسم بالله العلي العظيم غير ما حنزيدو نشوفو l'équipe nationale وتقعد نتايا، والله العلي العظيم ما حنزيدو نشوفو l'équipe nationale. خاوتي، وجيت انا من ال fédération، يعني ما زعما رايي الشخصي، زعما توحشت واحد البنادم، رفد تليفون عيط له direct، قال سي وحيد فايد هاليلوزيتش رانا في الخرا، عاود ولي الله يسترك، انا حابين نعاودو نشوفو football. خاوتي، هدرت على هاليلوزيتش parce que هاليلوزيتش من joueur اللي يديك المونديال ويطلع بيك deuxième tour ويدير des grands matchs. حبيت l'Afrique خويا، ايرفي رونار شيكور في افريقيا خويا، عنده Coupe d'Afrique بزومبيا. سي محمد بزومبيا خويا، هذه يا خو قلت له لك كاع ال rythme يا بنات. استقال بالماضي، قالوا لي استقال بالماضي، لحقتني دوك اشعار. ان شاء الله ان شاء الله ايرفي رونار ولا فايد هاليلوزيتش وشكرا.